ما اتجوزتيش فبمعايير المجتمع القطر فاتك. طب اتجوزتي وما خلفتيش فبمعايير نفس المجتمع سنك كبر ومش هتلحقي تخلفي. طب اتجوزتي وخلفتي بس ما لحقتيش تشتغلي فبمعايير نفس المجتمع انت ما عملتيش حاجه لنفسك. طب اشتغلت في بنك ولا اشتغلت في حاجه ليها علاقه بتارجت فبقالك 3 اشهر ما بعتش فبيهددوك انهم هيرفدوك فبمعايير نفس المجتمع انت شخص فاشل وما بتعمرش في شغلانه. طيب نمت وصحيت من النوم لقيت قوانين بتقول انك ما تعرفش هتبقى ساكن فين كمان 7 سنين فبمعايير نفس المجتمع انت ما شلتش قرش لبكره. طب تعالوا كده بقى مع بعض احكي لكم قصة ليا وليكم علشان نعرف نتيجة سماعنا للأخبار دي بيعمل ايه في القلق عندنا والقلق ده بيوصلنا لايه وازاي بيأثر على سلوكنا. سنة 2018 في أمريكا قرروا يعملوا بحث على 600 فرد، 300 من المدن الزحمة زي نيويورك و300 تانيين من المدن الريفية أو الحضر. هنسمي المجموعة الأولى بتاعت المدن المجموعة ألف والمجموعة التانية بتاعت الريف أو الحضر المجموعة ب. مسكوا المجموعة ألف عرضوها لأخبار إعلامية بتقول إنه البيئة هتبقى أحسن في حالة إن إحنا نتبع سلوك بيحترم الاستدامة اللي هي الحفاظ على موارد البيئة لفترات طويلة، وده هيحسن الانبعاثات الكربونية وهيحسن درجات الحرارة. ومسكوا المجموعة ب بتاعة الريف وقالوا لهم نفس الخبر ولكن قالوا لهم العيوب بتاعة انهم لو ما التزموش. قالوا لهم ان البيئة مهددة بارتفاع درجات الحرارة وانبعاثات كربونية سامة، وقالوا لهم الخبر هو نفس الخبر بس في مجموعة ألف بلغوهم الإيجابيات لو هم التزموا، وفي مجموعة ب بلغوهم السلبيات لو هم ما التزموش. اللي حصل انه الباحثين قرروا انهم يقيسوا بمقاييس كده، اسم مقياس معين مكتوب في البحث بس انا مش عايزه اشغل بالكم بيه، يقيسوا القلق قبل وبعد سماع الاخبار عن مجموعه الف والمجموعه ب. والحقيقه ان اللي هم لقوه ان المجموعه الف قررت انها تاخد قرارات وتمشي على طرق تحسن من وضع البيئة. ما هو خلاص بقى هم حسوا ان هم وضع البيئة تمام قوي وهتتحسن لو عملوا كام خطوة، وحسوا ان الموضوع ممكن والخبر اتبلغهم بانهم الحمد لله في امان والدنيا تمام. ولكن المجموعة ب اخدت الخبر على انه ما هي كده كده خربانة، ولو عشنا النهاردة مش هنعيش بكرة والمجتمع والكوكب كله هينتهي بينا. فقرروا انهم يتعاملوا بكامل حريتهم وبكامل ارادتهم حتى لو دي عادات غلط وهتضر البيئة. الموضوع ده بيعلمنا حاجتين انا وانتوا للامانه، لانه انا اول ما قريت البحث قد ايه اخدت بالي بيأثر علينا ازاي الكلام اتقال لنا. اول حاجه واهم حاجه انه القلق ده مش من جوانا، القلق ما بيطلعش من جواك، انت مش بتنام تصحى من النوم تلاقي نفسك قلقان